خير صباح الورد النهارده الحد وعم وحيد مش زي اي حد. هنبدا يومنا بايه يا عم وحيد؟ نبدا يومنا بالصلاه على النبي اللي بوسطه صاحب لايف ما شاء الله تبارك الرحمن. ونخش على المحلي كل وحلي العماني كل وتعالالي السجال الفريش ما شاء الله تبارك الرحمن. ونرجع ونقول الهامور الفريش السيبس الحر بعد الريد سنيبر. خش يا عم وحيد على السلمون السكوتش السلمون الاورجانيك ما شاء الله الفيليه الاوستر ما شاء الله الحاج متلح. ونرجع نقول الكوفر المرجان ابو اتب ما شاء الله سمينه وطريه الفسكر المحلي كله حلي الحلوه يو شايفين عينيها شايفين حلاوتها ما شاء الله. الزريدي بعد تبارك الرحمن الحمام اللي يخليك لا تنام. الريد سنيبر السمينه المبطرقه ما شاء الله اللهم زد وبارك. الجباب الحجم الوسط الكبير الكينج فيش الساكل وهذا بالساكل احتراما وتقديرا. اليريور الجشيد الله ما شاء الله على الجرفه المحلي كل وحلي النيسر السمين الصافي البسكوته وصل تبارك الرحمن الصافي السمين ما شاء الله الكبير. الشعر الجرجور الله اكبر على الشعري. الهوامير بعد عند عم وحيد ملك الفوسفور النجرور الشاوي الالي ما شاء الله على الزبيدي النعيمي وصل النعيمي تبارك الرحمن على السجالي بعد الجرفه الله اكبر. الميت احتراما وتقديرا للميت ما شاء الله تبارك الرحمن. ونرجع نقول السول فيش الالي السول فيش الفيليه الزبيدي الالي الهامور السمان الالي ما شاء الله على الليدي فينجر الي سلطان ابراهيم بعد البربوني ما شاء الله السبريم السيبس الحاج ما تلحق السمك الفريش عم وحيد ملك الفوسفور. خش على المصل الاوستر بعد الكلامز الصاحي اللايف الكاليماري ابو شنب وصل الجمبري المفتري اوه السوبر جامبو 10 حبات كيلو السويت ما شاء الله على السويت الفراوله ما شاء الله الازاز تبارك الرحمن الكاتل فيش ما شاء الله تبارك الرحمن كرنيطه ارفع ما شاء الله. ونرجع نقول الكابوريا بجميع اشكالها بالوانها ما شاء الله البلو كراب يا سلام على الاوستر لسه واصل اهو اللهم صل على النبي. اوه الجمبري المفتري احتراما وتقديرا عم وحيد مسيطر النهارده يا جماعه. الازاز الصغير الفراوله العب ما شاء الله على السويت الذهبي النهارده ببلاش يا فوسفور على كل شكل ولون. عم وحيد ملك الفوسفور الراجل الطيب السكره العمر عربي ما شاء الله تبارك الرحمن. الانشوفي يا هلا ومرحبا. البذره البولتي يا هلا على البولتي. خش على السلام ايه ده الفريش ما شاء الله تبارك الرحمن. عم وحيد مسيطر النهارده يا جماعه.